السي عزيز الناشط رئيس ودادية مدربي عصبة الشاوية لكرة السلة. تقدر تهضر لنا على هذه الودادية؟ واش هي والدة هذه السنة ولا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ودادية مدربي كرة السلة لعصبة الشاوية فهي ليست وليدة اليوم، بل هي يعني كتواجد تقريبا هذه المدة ديال 12 سنة. اليوم فحاولنا باش نفعلوا هذه الودادية هذه عبر إجراء مجموعة من يعني الدورات التكوينية للمدربين على مستوى العصبة، والهدف ديالها هو تكوين المدربين. يعني الهدف هو تكوين المدربين، يعني تكوين المدربين على مستوى عصبة الشاوية. درتوا مبادرات، تقدر تهضر لنا الأنشطة ديال الجمعية الودادية؟ فبالنسبة لي يعني هذه السنة هذه فاحنا قمنا بثلاثة دورات تدريبية، جوج دورات تدريبية، والدورة الثالثة إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي تكون لو 6 نهار 6 في هذا الشهر، يعني بعد غدا الحد إن شاء الله. فالدورة الأولى كانت بثانوية الرياضيين عين السبع، كانوا فيها موضوعين. الموضوع الأول كان هو لا بريزونطاسيون ديال لاميكال، يعني لي زوبجيكتيف الأهداف ديال الودادية والتوجه ديالها والاستراتيجية. الموضوع الثاني كان هو لا بلانيفيكاسيون بروغراماسيون لا سيزون سبورتيف. بالنسبه للموضوع الاول كان التقديم ديالو من قبل عبد ربيه، كنت انا بالتقديم ديالو. وفيما يخص الموضوع الثاني اللي هو برمجه السنه الرياضيه او لا بلانيفيكاسيون بروغراماسيون ديال سيزون سبورتيف، كانت قام بها الاستاذ رضوان حداني، وكانت عرفت حضور تقريبا ديال واحد مجموعه من اساتذه التربيه البدنيه وبعض الاطر يعني على مستوى العصبه، وكانت ناجحه. بالنسبه للدوره التدريبيه الثانيه ف بعد الحاح مجموعه من الاساتذه ديال التربيه البدنيه وكذلك مدربين كره السله على مستوى العصبه الشاويه، فهم طلبوا منا باش نعاودوا الموضوع ديال لا بلانيفيكاسيون بروغراماسيون ديال سيزون سبورتيف لدرجه نظرا للاهميه ديالو خاصه في بدايات الموسم الرياضي. فقمنا بهذا الموضوع كموضوع خلال الدوره الثانيه، يعني لا دوزيام انترفونسيون. والموضوع الثاني اللي كان في الدوره التدريبيه الثاني كان هو لا تريبل ميناس، لا بوزيسيون دو تريبل ميناس. فاحنا حاولنا يعني اللجنه التقنيه وضعت واحد المجموعه من المواضيع اللي غادي يمكن لنا ان شاء الله الرحمن الرحيم نزو على ارض الواقع، يعني في يعني في الدورات التكوينيه مستقبلا. ولا تروازيام انترفونسيون اللي غادي تكون ان شاء الله الرحمن الرحيم نهار الاحد فيها جوج المواضيع. الموضوع الاول اللي هو لا كونتر اتاك الى لو جو دو ترانزيسيون اوفونسيف، غادي يقوم به الاستاذ العاجي عبد الوهاب. والموضوع الثاني هو لا بريز دو ديسيزيون. لا بريز دو ديسيزيون غادي يقوم بها الموضوع غادي يقدمو الاستاذ منى ادريس العين العلوي اللي غادي يقوم به. غنبغي نشير لواحد النقطه مهمه اللي الوداديه خداتها على العاتق ديالها، سيكو قررنا في كل دوره تكوينيه ولا كل دوره تدريبيه باش غادي نستضيفوا واحد المجموعه من الفعاليات قدماء لاعبين دوليين او مسيرين الشاويه ولا على مستوى عصبه الشاويه. على مستوى عصبه الشاويه احنا دائما خدامين في نطاق يعني ديال عصبه الشاويه، سو ليجيد العصبه الشاويه و سو ليجيد لا فيدراسيون بيان سور. دونك كندوزو كل مجموعه في الدوره التدريبيه الثانيه. فاحنا قمنا بتكريم كل من الحاج بولال، وتكريم الاستاذ بشعيب القرش، الاستاذ حسينه ياسر، الاستاذ بشعيب حراس، والاستاذ يوسف مجاد. فهذه كانت المجموعه الاولى. وفيما يخص الدوره ان شاء الله الرحمن الرحيم ديال الاحد المقبل اللي غادا تكون ان شاء الله بالملعب النادي البلدي البيضاوي انطلاقا من الساعه الثانيه بعد الزوال الى حدود الساعه 7 مساء ان شاء الله الرحمن الرحيم بالملعب ديال النادي البلدي البيضاوي. غادا تكون مجموعه
الثانيه اللي غادي يكون فيها ان شاء الله الرحمن الرحيم، وهذا شرف لنا كبير، غادي يكونوا حاضرين معنا الاخوان كل من بدر الدين حشاد واستاذ سيوان سي محمد، وغادي يكون معنا ان شاء الله الرحمن الرحيم الفياح عبد الرحمن، الاستاذ الفياح عبد الرحمن، الاستاذ مبارك الخلفي، وغادي يكون معنا ان شاء الله الاستاذ مولاي الحسن العين العلوي، وهذوك والحاج محتاج، وهذو كلهم اسماء يعني اذا كنا غنتحدثوا على كره السله يعني لا المجموعه الاولى ولا المجموعه الثانيه، فهذو اسماء تبارك الله وازنه وعطات شيء كثير لكره السله الوطنيه. ولا هضرنا على كره السله في المغرب يمكنش نتحدثوا على هذه المسائل. دونك الوداديه خدات على العاتق ديالها لأن كل دورة تدريبية غادي تجيب واحد مجموعة من الناس اللي عندهم تاريخ وباع يعني طويل كرة السلة الوطنية، وساهموا بشكل كبير بشكل مباشر وغير مباشر يعني في الرقي في هذه اللعبة، وشرفونا في مجموعة من المحافل الدولية السابقة. فاحنا خدينا على العاتق ديالنا باش نديرو لهم واحد مجرد اعتراف، ان تروفي دو ريكونيسونس يعني نعترفوا بهم. وكاين هدف آخر واللي هو مهم، هو خص هذه الأجيال الجديدة من المدربين كرة السلة يعرفوا هاد الناس هادو، خصهم يعرفوا هاد الناس هادو، لأن مع كامل الأسف يمكن لك تلاقى مع شي واحد فيهم مثلا في الشارع ولا في مقابلة من المقابلات البطولة الوطنية ولا الدولية وما غاديش يمكن يعرفهم. وحنا الهدف ديالنا هو واحد من الناس هادو خصهم نعرفوهم الأجيال الجديدة، وهذا مجرد رد الجميل اعترافا لهم يعني بما أسدوه من خدمات كرة السلة الوطنية. وكنغتنم هذه الفرصة سي صلاح باغي نشكر النادي البلدي البيضاوي، المكتب المسير النادي البلدي البيضاوي على يعني المبادرة الطيبة، وأنه وضع لها الإشارة ديالنا المركب يعني الرياضي ديال النادي البلدي البيضاوي باش نستضيفوا هذا باش نحاولوا نديروا الدورات التدريبية وتكوينية للمدربين. وكذلك كاين مجموعة من الأندية اللي حتى هما عبروا على الرغبة ديالهم وأنه باغيين يساهموا، وتا هما وضعوا راه الإشارة ديالنا المركبات الرياضية ديالهم باش يمكن لينا نطوروا المستوى ديال المدرب يعني الوطني على مستوى العصبة ديال عصبة الشاوية، وبالتالي المستوى ديال لاعب كرة السلة وكرة السلة على مستوى عصبة الشاوية الوطنية غادي يمكن ليه يتطور. وهناك مجموعة من الأندية كالوداد الرياضي البيضاوي، كرئيس نادي الوداد الرياضي البيضاوي، رئيس ديال نادي الاتحاد الرياضي، يعني مجموعة من الناس اللي ديال رؤساء الأندية الأخرى فهما قالوا لنا ما كاين حتى شي مشكل في هذه المسألة هذه. فاش كنسولوا على الدورات ضروري كنسولوا على التمويل. واش بغينا نعرفوا غير انه بدا ودادية المدربين منين كتجبد التمويل لهاد الدورات؟ باش نكون واقعي معك سي صالح، حاليا فكل شيء كيعرف بان الوضع اللي يعني هذه المرحله اللي كتعيشها كرة السلة الوطنيه، وكنتمنى الله ان تزيد الامور تحسن لنا قدام ان شاء الله الرحمن الرحيم. فاليوم فاحنا كنخدموا يعني بالامكانيات ديالنا، ما عندنا حتى شي دعم معين من شي جهه معينه، حتى يعني لي زانسكريبسيون يعني لي كوتيزاسيون باقي ما لونسيناوش. ان شاء الله الرحمن الرحيم سي بريفي ان شاء الله نهار الحد باش نلونسيو لا كوتيزاسيون ديال لي زاديرون. الباب راه مفتوح، وحنا حاولنا نحددوا المبلغ يعني في قدر 100 درهم من لا كوتيزاسيون. 100 درهم نقدر نقول لك سي غير البابراس، غير لا بابراس، غير لي بريباراتيف لي زانترفونسيون. وكنتمناو ان شاء الله من مثلا من الناس ديال عصبة الشاوية، المكتب المسير ديال عصبة الشاوية، ولا على مستوى من طرف الجامعة الملكية لكرة السلة، بأنهم يحاولوا يعني يفتحوا معنا هذا الباب هذا باش يمكن لنا نزيدوا يعني نوسعوا المستوى ديال القاعدة ديالنا ديال تكوين المدربين. وما تنساش بأن حاليا حنا عندنا دعم معنوي من طرف مجموعة من الناس اللي عندهم غيرة على كرة السلة الوطنية، ومن المكتب المسير ديال عصبة الشاوية، ومن الجامعة الملكية لكرة السلة، وكذلك من الإدارة التقنية، فهما يعني راهم تقريبا حنا في اتصال دائم معهم، كل حاجة كنحاولوا نديرها حنا كنستشروا معاهم
وشيء عادي لان حنا سول يجي لا فيدراسيون ولا ليغ الشاويه. دونك فيما يخص الدعم فاحنا حاليا خدامين يعني كما كيقولوا بنو بروبر مويان، فهمتيني اخوان في المكتب المسير فهم مشكورين وكنشكرهم ان كل واحد كيساهم يعني يعني بالجهد ديالو والمسائل ديالو، وان شاء الله الرحمن الرحيم حنا هذه بدايه وكنتمنوا من الله من القدام ان شاء الله الامور تزيد تحسن ويكون الدعم ان شاء الله، وتكون يعني اللي كيهمنا اكثر هو العمل حاليا في الفتره هذه في هذه المرحله، وخصنا العمل. حنا خدامين بور لانتيري ديال الباسكيت مصلحه كره السله الوطنيه، وكنتمنى من الله بان اللي في امكانه واللي في استطاعته انه يساهم يعني من قريب او من بعيد في تطوير كره السله الوطنيه، فهمتيني يكون يعني فعال. فالباب راه مفتوح. فيما يخص السؤال ديالك كنظن راني جاوبتك سي صلاح على المساله ديال انضمام الوداديه. واش كيحتاج يكون عندك دبلوم مثلا الف ولا باء ولا ما عرفتش ولا نيو؟ سي صلاح وي باش نكونوا واقعيين في هذه المرحله، فاحنا الهدف ديالنا هو استقطاب اكبر عدد ممكن من الناس مثلا اللي يعني اللي هو كيسانتيريس للتدريب، هذا المجال ديال التدريب. اليوم كاين عندنا واحد الفئه اللي هي معترفه بها الجامعه، وكاينه فئه اللي باقا يعني ما خداش المبادره باش تمشي. فالدور ديالنا حنا من بين الاهداف اللي خدامين عليها وداديه مدربي كره السله العصبه الشاويه، فهو استقطاب مجموعه من الناس وكنوجهوهم فهمتيني باش ينخرطوا في الجامعه كمدربين، باش يعني هذه غتكون غير بدايه، ومن بعد غادي يمشيو يولجوا يعني الدوره التكوينيه ديال الجامعه الملكيه المغربيه لكره السله اللي كتشرف عليها الاداره التقنيه، وباش يمكن لهم يحصلوا على يعني يعني الترخيص ولا الرخصه باش يكون كمدرب يوم كوتش في البدايه، ومن غادي يتدرج غادي يتابع يعني البروغرام ديال دو فورماسيون اللي غادي تكون محطوط من طرف الاداره التقنيه وسميتو، ويمكن ليه يعني على حسب الاجتهاد ديالو والله يوفق. دونك الهدف ديالنا هو توسيع قاعده مدربي كره السله، ولكن تكون عندها مستوى لا باس به واحسن، ونحاول نطوروا المؤهلات ديالنا حنا كاملين بعضياتنا باش يمكن لنا هذا الشيء نبروروه على ارض الواقع فيما يخص الحصص التدريبيه مع الفئات الصغرى في الانديه ديال العصبه الشاويه او لا حتى على المستوى الوطني. اللي كنسمعوا وداديه كنسمعوا رئيس كان يعني انتخابات، يعني بغينا نعرفوا السي عزيز كيفاش وليتي رئيس؟ شيء عادي مع كامل الاسف. الانسان مؤخرا بقى كيتسنى شي حاجه باش يمكن يخدم. حنا خدينا المبادره مجموعه من الناس، وماشي مشينا درنا يعني انتخابات بدون علم الناس، حنا علمنا الناس، مشينا عند الاخوان. كاين واحد المجموعه اللي كتمشي عنده وكتقول لك كذا كذا، راه حنا غادي نديروا الجمع العام ديالنا والمسائل ديالنا، راه خصكم تحضروا باش نحددوا المكتب، شكلوا مكتب جديد باش يمكن لنا نفعلوا هذا الوداديه. كاين اللي كيقول لك اودي سير حنا دايرين فيكم ثقه اللي درتوها حنا معاكم. كاين اللي كيقول لك اودي انا عندي التزامات ما يمكنش ليا سميتو. كاين اللي ما تيقول لك لا هذه باش نكونوا حنا واقعيين. فاحنا درنا الاجتماع الاول، حضروا مجموعه من الناس، قلنا غادي نعاودوا نديروا نحددوا تاريخ اخر باش يمكن لنا نحددوا الجمع العام العادي ديال سميتو باش نعاودوا نشكلوا مكتب جديد. دازت الفتره قانونيه يعني 15 يوم، يعني كان الحضور ضعيف، يعني الناس يمكن فقدت الثقه في الوداديه. هذه نتيجه حتميه وشيء عادي لان الوداديه كانت جمدات الانشطه ديال واحد المده معينه لظروف يعني نقدروا نقولوا يعني مختلفه، وهذا ما يمكنش لنا نهضروا عليها بشكل سلبي، ولكن حنا خدينا العاتق ديالنا باش نفعلوا الوداديه، لان الوداديه هي الطريقه الوحيده باش يمكن لنا نجبدوا الشمل ديال المدربين كره السله في العصبه الشاويه. واليوم الا كان هذا المكتب، هاد الناس اللي في المكتب خداو الانيسياتيف والمبادره
باش يحيوا هذه الوداديه راه ماشي لي مصلحه شخصيه، هادشي اللي المهم اللي خص يعرفوه الناس. فحنا كنخدموا للصالح العام لكرة السلة باش نكونوا واقعيين. انا كنتحمل مسؤوليتي وتنقولها، عصبة الشاوية فهي كبيرة برجالاتها بشخصياتها، كتسمى ام العروسة بالفعل. فاحنا خدينا الانيسياتيف، بغينا نوجدوا واحد الارضيه باش كل من هو في استطاعته يعطي العصبه، يعني عن طريق وداديته مدرب كرة السلة في الباب مفتوح. وللإشارة السي صلاح، فاحنا إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي نغتنموا الفرصة باش نقول لهم بأنه كاين قانون أساسي ديال الجمعية ديال الودادية، والناس اللي بغات ترشح مرحبا بها، ما حتى مشكل. حنا خدينا المبادرة باش نفعلوها، دابا غادي نقوموا بالانخراطات، وملي غادي يوصل الوقت المحدد باش نديروا الجمع العام ديالنا باش نشوفوا سوا لوتيير سورطون ولا الثلث اللي غادي يخرج او لا، يمكن لينا كاع حنا كاملين نقدروا يعني استقاله جماعيه باش تكون مثلا كما كيقولوا المصداقيه والديمقراطيه. حنا اللي كيهمنا هو مصلحه كره السله. اليوم اللي بغى يجي ويعطي يعني ان بلوس الوداديات كرة السلة، يعني اللي عصبة الشاوية ودادية مدربي كرة السلة عصبة الشاوية في الباب مفتوح. حنا اليوم عندنا دي كوميسيون، كاين اللجان، عندنا مجموعة من الناس اللي هما ما داخلينش في المكتب وخدامين معنا اللي يبينوا على حسن النية ديالهم وباغيين يخدموا للصالح العام ديال كرة السلة على مستوى الأسواق. فهذه رسالة أنا كنوجهها أي مدرب، أي شخص فاعل في كرة السلة عنده رغبة، باغي ينضم، باغي يساهم في تطوير هذه الودادية وتطوير كرة السلة على مستوى الأسواق، فالباب مفتوح. أنا تنقول لهم مرحبا بك. حنا الحمد لله ما عندناش الإشكال ديال هذا رئيس ولا هذا نائب رئيس ولا هذا عضو ولا هذا نائب ولا كذا. الحمد لله المكتب الحالي، فالحمد لله ما كاينش عندنا إشكال. هذه النقطة هذه ما مطروحاش. فاحنا خدامين للمصلحة العامة ديال كرة السلة، والدليل على ذلك فيما يخص السؤال اللي طرحتي عليا ديال الدعم، انا كنقول لك كلشي مساهم، المكتب كله مساهم. كاين بعض العناصر اللي ما كاينينش معنا في المكتب ومساهمين ولهم جزيل الشكر، يعني مجرد الحضور ديالهم في الدورة التكوينية هذيك راها مساهمة، مجرد يعني تيقول لك كلمة مزيانة بين الأمور غدا ولا كينصحك تيقول لك عندك ما تطلب ما ديرش هذه وتطلب ما ديرش هذه، راه هذيك راها مساهمة. دونك تكون واقعيين. حنا اليوم إلا كنا في المكتب المسير ديال ودادية كرة السلة راه ماشي حيت جينا استولينا عليهم، حنا قبل إخبار الناس وإشعار الناس مع كامل الأسف كانوا مجموعة من الناس اللي فاقدين الثقة، وهذا هو الإشكال اللي عندنا. حنا بغينا نردوا الثقة الودادية لمدربي كرة السلة لعصبة الشاوية. حنا المدرب اليوم ما يمكنش ليه يكون عنده مستوى إلا ما كانش عنده كما كنقولوا حنا فرص من أجل تبادل الخبرات. هاد لي ستاج اللي كنديروا فهي فرص من اجل يعني تبادل المعرفه وكذلك الخبرات فقط، وبالتالي غادي نقدروا نقول لك من القدام المستوى غادي يتحسن، كون على يقين بانه غادي يتحسن. وان يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا السي صالح، لا ناوي على الخير لهذه العصوه هذه ولا الهدويه ديالها، كما طبيعي في حتى شي حاجه. في الختام واش عندك شي كلمه، عندك شي اضافه؟ الختام انا كنبغي كما كيقولوا باللغه الانجليزيه وي ثينك جرين، وي ماست ثينك جرين، يعني خصنا نشوفوا الامور بالايجابيه اكثر ما نشوفوها بالسلبيه. اليوم الوضع اللي وصلنا ليه خاصنا نطوروا كره السله، وما يمكنش نطوروها فقط بالكلام، يعني خصنا الفعل، خصنا نجيو ونتناقشوا ونتحاوروا ونحاولوا نحطوا البرنامج باش يمكن لنا نطوروا هاد كرة السلة ردوا لها الاعتبار ديالها. دونك كنوجه رسالة كل من هو محب لهذه الرياضة ويمكن ليه يضيف شي إضافة يجي مرحبا به. احنا محتاجين أي واحد الحضور ديالو، وماشي بشرط بالضرورة يكون ماديا، مع الحضور ديالو راه كيعطينا واحد الشحنة واحد القوة معنوية باش يمكن لنا نزيدو نستمروا
في هذه البرامج اللي حنا حطيناها، وكنتمنوا من الله يقدرنا عليها باش ان شاء الله الرحمن الرحيم نوصلوا للهدف ديالنا، وهو نردوا الهبه لمدرب كره السله على مستوى عصبة الشاويه وعلى مستوى الوطني، وكذلك رقي مستوى لاعبي كره السله، ويكون على يقين بان غادي يكون عنده تاثير ايجابي على كره السله الوطنيه بصفه عامه. شكرا سي عزيز. شكرا.